اللهم ألهمني في أمري الصواب، ويسر لي في كل مسألة جواب، ونجني من كل ألوان العذاب، وبيض وجهي يوم يشتد الحساب، وزين مجلسي بخير الأصحاب، واجعل دعائي دعاء مستجاب. أستغفر الله بعدد من ذكر وشكر، أستغفر الله بعدد من صلى وكبر، أستغفر الله بعدد ذنوبنا حتى تغفر، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم ألهمني في أمري الصواب، ويسر لي في كل مسألة جواب، ونجني من كل ألوان العذاب، وبيض وجهي يوم يشتد الحساب، وزين مجلسي بخير الأصحاب، واجعل دعائي دعاء مستجاب. أستغفر الله بعدد من ذكر وشكر، أستغفر الله بعدد من صلى وكبر، أستغفر الله بعدد ذنوبنا حتى تغفر، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم ألهمني في أمري الصواب، ويسر لي في كل مسألة جواب، ونجني من كل ألوان العذاب، وبيض وجهي يوم يشتد الحساب، وزين مجلسي بخير الأصحاب، واجعل دعائي دعاء مستجاب. أستغفر الله بعدد من ذكر وشكر، أستغفر الله بعدد من صلى وكبر، أستغفر الله بعدد ذنوبنا حتى تغفر، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم ألهمني في أمري الصواب، ويسر لي في كل مسألة جواب، ونجني من كل ألوان العذاب، وبيض وجهي يوم يشتد الحساب،
وزين مجلسي بخير الأصحاب واجعل دعائي دعاء مستجاب أستغفر الله بعدد من ذكر وشكر أستغفر الله بعدد من صلى وكبر أستغفر الله بعدد ذنوبنا حتى تغفر أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم ألهمني في أمري الصواب ويسر لي في كل مسألة جواب ونجني من كل ألوان العذاب وبيض وجهي يوم يشتد الحساب وزين مجلسي بخير الأصحاب واجعل دعائي دعاء مستجاب أستغفر الله بعدد من ذكر وشكر أستغفر الله بعدد من صلى وكبر أستغفر الله بعدد ذنوبنا حتى تغفر أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم ألهمني في أمري الصواب ويسر لي في كل مسألة جواب ونجني من كل ألوان العذاب وبيض وجهي يوم يشتد الحساب وزين مجلسي بخير الأصحاب واجعل دعائي دعاء مستجاب أستغفر الله بعدد من ذكر وشكر أستغفر الله بعدد من صلى وكبر أستغفر الله بعدد ذنوبنا حتى تغفر أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله.